يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معيز يا مذيل يا سميع يا بصير يا حكم يا يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيم يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا واجد يا ماجد يا واهد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعال يا بر يا تواب يا متقين يا عفو يا رؤوف يا أحد يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مبسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا النور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله.